السلام عليكم، أهلا بكم أعزائي متابعي القناة التعليمية مدرسة شادلي. مرحبا بكم من جديد. اليوم غادي نشوفوا الصفحتين 84 و 85 من كتاب لوازيس ديمو المستوى الثالث ابتدائي. اليوم شنو عندنا اكتيفيتي اورال، الأنشطة الشفوية. انتردي غنتعلموا كيفاش اننا نمنعوا شي واحد انه يدير شي حاجه. كيسكي ي انتردي دو فير اون كلاس، شنو الحاجه اللي ممنوعه انك ديرها في القسم؟ ممنوع انك دير الصداع، ممنوع انك تخرج للمرحاض بلا ما تاخذ الاذن، ممنوع انك ترمي الكواغط في الارض، يعني مجموعه من الاشياء اللي ممنوعه في القسم نتعرفوا عليها. j'observe et je découvre، الاحظ واكتشف. هنا كتلاحظوا هنا هذه بلاكه ديال 30، يعني مطلوب من السائقين انهم يمشيو فقط 30 في السرعه. علاش؟ لانهم قدام المدرسه وكاينه حداها الاطفال غاد المدرسه. بونسي انو، يعني فكروا فينا، تمشاو غير 30 باش يكون عندك امكانيه انك تفراني قبل ما تلقاش شي طفل غادي للمدرسه. هنا غالونتيسي، يعني تقل السرعه ديالك، سير غير بشويه، سير فقط ب 30. هنا غولي او با، يعني تمشى غير بالخطوه. هنا بونسي انو، غولي او با، يعني تمشى بحال شي واحد كيتمشى بالخطوه ديالو. او با، لو با هو الخطوه. نشوفوا جو ريبون كونسين، يعني اجيب على التعليمات اللي عندنا لتحت. شنو كاين في هاد التعليمات؟ السؤال الاول يقول كو فواتو سور لي بانو، شنو كتشوف في هاد اللافتات اللي شفنا الفوق؟ شنو شفتي فيهم؟ شنو كنشوفوا فيهم؟ Je vois sur les panneaux، كنشوف دوك اللافتات لي بانو، دي بيرسون دون لا رue، اشخاص في الزنقه. مثلا هادو اللي غادي للمدرسه، هاد الولد اللي كيلعب الكره، هاد الراجل ومراته، هاد الشيبانين، هاد كبار في السن، وهاد لونديكابي مسكين، هاد المعاق راه في الزنقه. اذا شنو كنشوفوا في الزنقه؟ Je vois sur les panneaux، شنو كنشوفوا في دوك لي بانو، في دوك اللافتات؟ Je vois sur les panneaux des personnes dans la rue، اشخاص في الزنقه، في الشارع. السؤال الثاني شنو فيه؟ قالك دو كوا faut-il protéger les enfants، مناش خصنا نحميو الاطفال؟ مناش خصنا نحميو الاطفال؟ الاطفال خصهم الحمايه، ولكن مناش غادي نحميوهم؟ Il faut protéger les enfants des accidents de la route، خصنا نحميو الأطفال من جميع المخاطر، ماشي غير من حوادث السير، من كاع les dangers de la route. Les enfants il faut les protéger des accidents de la route. واضح؟ خصنا نحميوهم من حوادث ديال السير. السؤال الثالث يقول qui sont les autres personnes qu'il faut aider pour traverser la rue، شكون هما الأشخاص الآخرين اللي خصنا نساعدهم باش يقطعوا الطريق؟ يعني كتلاحظوا هاد الناس كبار في السن وهاد المعاقين، لان عندهم صعوبه باش يقطعوا الطريق، خصنا نحاولوا اننا نساعدوهم باش يقطعوا الطريق. وتا الناس اللي ما كيشوفوش، لي زونديكابي فيهم هاد الناس اللي ما كيتمشاوش، والناس اللي ما كيشوفوش ايضا، اللي عندهم اعاقه بصريه ما كيقدرش يشوف الطريق، هذاك كتشوفو بالعكاز ولا هذيك، خصك تساعدو باش يقطع الطريق. اذا السؤال هو كي سون لي زوتر بيرسون كيل فو ايدي بور ترافيرسي لا رو، اذا من غير الاطفال شنو هما الاشخاص الاخرين اللي خصنا نعاونوهم باش يقطعوا الطريق؟ إذا نقولوا les autres personnes qu'il faut aider sont les personnes âgées، يعني الناس كبار في السن، les personnes âgées ou les handicapés، ولا الأشخاص المعاقين. واضح؟ السؤال الرابع يقول à qui les panneaux s'adressent-ils، لمن هاد اللافتات موجهن؟ شكون لمن موجهن هاد الرسائل اللي كاينه في اللافتات؟ لمن كنقولوا بونسي انو، لمن كنقولوا فكر فينا، لمن كنقولوا تقل السرعه ديالك غير بشويه سير. اذا كنهضروا مع دوك الناس اللي كيسوقوا السيارات، مع لي اوتوموبيليست، مع لي شوفور، مع كاع الناس اللي كيستعملوا السيارات. لي اوتوموبيليست هما اللي كنقولوا لهم بان تقلوا، لي كوندكتور السائقين. اذا الجواب هو لي بانو سادريس او كوندكتور، هادوك اللافتات موجهن لمن سادريس او كوندكتور، موجه للناس السائقين، او زوتوموبيليست، وايضا سائقي السيارات كنسميهم لي زوتوموبيليست. واضح؟ سيكليست هما الناس اللي كيسوقوا الدراجات، او لي موتوسيكليست هما الناس اللي كيسوقوا الماطر، وهادو لي زوتوموبيليست الناس اللي كيسوقوا السيارات. واضح؟ دابا نشوفوا لو ديالوج شنو عندنا فيه، نسمعوه وعاد نجاوبوا على الاسئله دفاع.
La maîtresse, هذا هو لو ديالوج اللي عندنا الحوار اللي عندنا. La maîtresse معلمة discute avec les élèves. كتناقش مع التلاميذ des dangers حول الأخطار les dangers que nous rencontrons tous les jours اللي كنتلاقاو بهم يوميا كل نهار كنتصادفوا مع بزاف ديال المخاطر. شنو هما دي دونجي هما اللي غنشوفوهم في النقاش ما بين الأستاذة والتلاميذ. الدري شنو يقول لها عادية يهضر مع شي وحده معاهم شي تلميذه يقول لها عادية tu viens à bicyclette à l'école واش كتجيب البيسكليت للمدرسة عادية tu viens à bicyclette à l'école واش كتجيب البيسكليت للمدرسة عادية تجاوبو oui je mets mon casque لأن غادي يقول لها واش كديري الكاسك ديالك هي في الأول جاوباتو قالت له راه كنجيب البيسكليت ولكن راه كنكون دايرة الكاسك ديالي علاش لأن مون بابا مانتيردي الأب ديالي كيمنعني de prendre la bicyclette sans casque يعني ملي كتبغي تمشي تهز بيسكليت كيقول لها ما لبستيش الكاسك ديالك ما تهزيهاش ما تهزيش البيسكليت اذا ضروري ما تهزيش البيسكليت تلبسي الكاسك ديالك الخوذه ديالك لان هي كتحميك من الاخطار لان ربما طيح لان كما كتعرفوا البيسكليت عندها جرويات فقط وخصها توازن وهذاك الا فقدتي التوازن عكلاتك غير حجره بسيطه ممكن طيح وهذيك الطيحه ممكن تسبب لك شي ضرر في الراس ديالك شي جروح ولا هادي اذا هذاك الكاسك كيحميك من داك الخطر جو فو كونساي هي عاديه دابا كتقول لهم انا كنصحكم جو فو كونساي دو ريسبكتي باش تحترموا لو كود دو لا روت باش تحترموا قانون السير. الاستاذه شنو قالت لا ميتريس شنو قالت جو فو كونساي دو ميتر فوتر كاسك كنصحكم انكم ديروا الكاسك ديالكم سي فو زيت ا بيسيكليت الا كنتو راكبين على بيسكليت ديروا الكاسك ديالكم. اذا هذه نصيحه ديال الاستاذه. دريس شنو قال دريس عاود هضر لان درناها هنا باللون الازرق وهنا عاود هضر عاودناها باللون الازرق. وي قال لهم وي نعم ياه il est interdit de rouler راه ممنوع اننا نتمشاو بالبيسكليت بلا ما نديروا الكاسك ديالنا. وي il est interdit de rouler à bicyclette sans casque. ثم فؤاد واحد فيهم في التلاميذ شنو يقول لهم il faut attacher la ceinture de sécurité. قال لهم ثاني خصنا نديرو il faut attacher خصنا نربطو الحزام la ceinture de sécurité حزام السلامة quand on est en voiture ملي كنكونو في السيارة خصنا نربطو حزام السلامة. لا ميتريس شنو عتولي تقول قالت لهم il faut laisser les enfants traverser seuls la route c'est très dangereux pour eux. لا ماشي il faut il ne faut pas هنا il ne faut pas نسينا ne pas il ne faut pas ما خصناش نخليو الأطفال يقطعوا الطريق بوحدهم traverser seul la route c'est très dangereux حيت خطيرة بزاف عليهم أنهم يقطعوا الطريق بوحدهم. واضح؟ نعاودوا هذا الديالوج هذا نعاودوا لو ديالوج. La maîtresse discute avec les élèves des dangers que nous rencontrons tous les jours. قالت لك الأستاذة كتناقش مع التلاميذ المخاطر اللي كيلقاوها كل نهار. نتوما أكيد بأنكم غتحفظوا كل واحد يحفظ الدور ديالو بحال دابا إدريس يحفظ الدور ديالو هذا اللي بالزرق. لا ميتريس اللي كيحفظوا مزيان يديروا الدور ديال لا ميتريس وديال إدريس لأنهم فيهم جوج أدوار لكل واحد. عليا حتى هي عندها الدور طويل. عليا هنا إدريس شنو يقول في الأول وديما فاش تجيو تحفظوا راه ما تحفظوش مع هاد الدريس هادي ولا عليا ولا هادي غير باش كيبين الدور ديالنا. اذا عليا tu viens à bicyclette à l'école شنو غتجاوبوا عليا oui je mets mon casque mon papa m'interdit de prendre la bicyclette sans casque je vous conseille de respecter le code de la route. La maîtresse شنو قالت je vous conseille de mettre votre casque si vous êtes à bicyclette. Oui, il est interdit de rouler à bicyclette sans casque. Il faut attacher la ceinture de sécurité quand on est en voiture. Il ne faut pas laisser les enfants traverser seuls la route. C'est très dangereux pour eux. إذا نعاودو نقراو كلمة بكلمة. La maîtresse discute avec les élèves des dangers que nous rencontrons tous les jours. Alia, tu viens à bicyclette à l'école? Oui,
je mets mon casque. Mon papa m'interdit de prendre la bicyclette sans casque. Je vous conseille de respecter le code de la route. Je vous conseille de mettre votre casque si vous êtes à bicyclette. Oui, il est interdit de rouler à bicyclette sans casque. Il faut attacher la ceinture de sécurité quand on est en voiture. Il ne faut pas laisser les enfants traverser seuls la route. C'est très dangereux pour eux. واضح؟ نمر الآن الأسئلة ديال الفهم نجاوب عليها. J'écoute, استمعنا le dialogue et je réponds aux questions. نجاوب على الأسئلة. Qui sont les enfants qui parlent? شكون هما الأطفال اللي كيهضروا؟ Qui sont les enfants qui parlent? إذن les enfants qui parlent هما دريس, فؤاد et Alia discutent avec la maîtresse. هما والأستاذة ديالهم كيهضروا مع هما وهاد التلاميذ بثلاثة كيهضروا مع الأستاذة ديالهم, مع la maîtresse ديالهم. السؤال الثاني, pourquoi les gens doivent-ils respecter le code de la route? علاش الأشخاص, علاش الناس, pourquoi les gens, علاش الناس خاصهم ضروري أنهم يحترموا, doivent respecter le code de la route, يعني قانون السير, le code de la route. علاش خاص الناس يحترموا قانون السير. Les gens doivent respecter le code de la route pour éviter les accidents. Pour éviter les accidents. Les gens doivent respecter le code de la route pour éviter les accidents. باش يتفادوا, éviter هو يتفادوا, باش يتفادوا les accidents, يعني الحوادث ديال السير. هنا السؤال الموالي, que conseille آية? شنو كتنصحهم آية؟ باش كتنصح آية؟ عفوا هنا كاين خطأ, ماشي آية, عليا شنو كتنصحها؟ عليا باش كتنصحها؟ عليا باش كتنصحها؟ شنو قالت ليهم؟ عليا conseille de respecter le code de la route. عليا كتنصحهم باش يحترموا قانون السير, le code de la route. Est-ce qu'il faut laisser les enfants traverser la rue seuls? Et pourquoi? كواش خاصنا نخليو laisser les enfants, نخليو الأطفال traverser, يقطعوا الطريق بوحدهم, وعلاش؟ يعني إلا خليناهم يقطعوا كان خاصنا نخليهم يقطعوا, علاش؟ أو إلا كان ما خاصناش نخليهم يقطعوا, علاش؟ الجواب هو non, il ne faut pas laisser les enfants traverser la rue seuls. لا ما خاصناش نخليو laisser les enfants أطفال يقطعوا traverser la rue seuls, يقطعوا الطريق بوحدهم. car علاش؟ لأن car c'est très dangereux pour eux. علاش؟ لأنه خطير جدا, très dangereux pour eux, عليهم, خطيرة عليهم الطريق. واضح؟ نمر الآن لإسباس بروجي. لإسباس بروجي هو عندنا لتحت فضاء ديال مشروع القسم. في لا سيمين 3 قال لك في الأسبوع الثالث جو رياليز ان ديبليون. قلنا ديبليون هو المطوية sur la protection contre les dangers, حول الحماية ضد الأخطار. J'écris des phrases, نكتب جمل avec il faut, il ne faut pas. حاجة اللي خاصني ندير معها il faut. مثلا il faut respecter le code de la route. Il ne faut pas, مثلا نقولوا il ne faut pas laisser les enfants traverser la rue tout seuls. Il est interdit أو إنه ممنوع مثلا il est interdit de traverser la route quand le feu est vert pour les voitures. هنا on doit respecter le code de la route. On ne doit pas مثلا désobéir aux parents, ما خصناش نخالفوا الهضره ديال الوالدين. اذا ندوزو دابا الصفحه 85.
شوفوا الصفحة 85 نكملوا مع اسباس بروجي. في الأسبوع الرابع نكملوا على داك لو ديبليون ديالنا. جو رياليز ان ديبليون سور لا بروتيكسيون كونتر لي دونجي، نوجد داك المطوية حول الحماية من ضد الأخطار. هنا جورغانيز ننظم لي زيماج، ننظم دوك الصور اللي جمعتهم، و لي فراز ونقاد الجمل، يعني كل جملة مناسبة لشي صورة نحطها تحتها بوغ رياليزي مون ديبليون، باش نوجد داك لو ديبليون ديالي. نشوفوا هاد الصور اللي عندنا هنا. جوبسيرف بوغ بروندر لا بارول. هنا هادو شنو ما خاصكش تلعب؟ ما خاصكش تلعب بهاد لي بيتار. لي بيتار هما المفرقعات، لا هنا ولا عندنا صورة أخرى ديالها هي لتحت. هادوك المين اللي كتشري في عاشوراء، وهذه كتبقاو طردقوا لأن ممكن يسبب لك بمخاطر بحال هذه. ها هو اليد ديالو كاع طارت لها الجلدة كاملة، هما عاد كيخيطوها له. هنا مثلا هاد العافية شحال من واحد كينقزوا في هاد الشعالة اللي كيديروا في عاشوراء، كيديروا ديك الشعالة وكيديروا. هنا شحال من واحد كينقز وكطيح له، كيطيح وسط العافية، ولا كطيح له صندالته تما وكتحرق له رجلو معاها. إذا خاص تكونوا حذرين جدا في هاد. كاين مجموعة من الأخطار. هاد المين ها هو ممكن يطردق شي واحد في عينو وفي يدو. إذا هادو أخطار اللي خص بنادم يتفاداها. هنا باش نمنعو عندنا مجموعة من العبارات ومجموعة من الجمل بوغ انتردير. باش نمنعو شي واحد نقولو il est interdit de، إنه ممنوع أنك دير هاد الحاجة. مثلا il ne faut pas مثلا jouer avec des pétards، مثلا هاد تلعبوا بهاد المفرقعات. tu ne dois pas، ما خاصكش دير هاد الحاجة. مثلا attention au كذا، il faut faire attention en traversant مثلا la rue، خاصك ترد بالك. هنا jouer avec le feu، il est interdit de jouer avec le feu، مثلا ممنوع انك تلعب بالعافية. jouer avec des pétards، مثلا il ne faut pas jouer avec des pétards. les pétards هما المفرقعات. tu vas te blesser، بحال هاد الشخص هذا اللي كاع جرح يديه، راك غادي تجرح. tu vas te faire mal، أو غادي تضر، مثلا طردق لك في عينك أو في يدك أو في. واضح؟ إذا هذه مجموعة من العبارات اللي خصنا نحاولوا أننا نتعلموا ونهضروا بها. وهكا كملنا الصفحة 84 و 85. إلى اللقاء.